ازيكم يا حبايب قلبي؟ قبل ما نبدأ حلقتنا لا تنسوش تصلوا على النبي، وفضلا وليس أمرا لا تنسونوش باللايك والاشتراك في القناة. ويلا بينا نبدأ حلقتنا. وعندي ممدوح وعيلته وصلوا القاهرة ومعاهم بدور. وصلوا بعد تعب كبير جدا من الطريق، وأول ما دخلوا البيت قالت أم ممدوح: حمد لله على سلامتك يا بدور يا حبيبتي، نورتي بيتي. بقول لك ايه يا حبيبتي، انت جعانة؟ لا يا ماما، أنا الحمد لله جعانة، أنا أكلت كتير جدا على الطريق. بألف هنا يا حبيبتي، دخليها اوضتها يا فاطمة علشان ترتاح، زمانها تعبانة جدا. أيوة فعلا، أنا تعبانة قوي. تصبحي على خير يا حبيبتي، وانتوا من أهل الخير. تعالي هوصلك على أوضتك، بس خلي بالك من بكرة هنسهر سوا ونلعب بقى ونعيش. ماشي، بس الحقيني بالسرير لأني تعبانة جدا، حاسة إن أنا هنام على الأرض. تعالي يا أختي قدامي، تعالي. وصلتها أوضتها وقالت لها: نامي بقى علشان هصحيكي من النجم. ماشي يا اختي، تصبحي على خير، وانت يا جميل من اهل الخير. خرجت فاطمة، اما بدور لفت حواليها في الأوضة ورجعت مكانها تاني وقالت: انا نسيت الشنطة بتاعتي، يوه اعمل ايه دلوقتي؟ قطع كلامها صوت خبط على الباب. قالت: مين؟ ردت فاطمة من بره قالت: انا يا بدور، انت نمتي؟ لا يا فاطمة، ادخلي. دخلت فاطمة وحطت ليها بيجامة على التسريح وقالت لها: انا جبتلك بيجامة على التسريح اهي، غيريه والبسيها، لان ممدوح مش هيقدر يطلع الشنط النهارده، اكيد تعبان من السواقه طول النهار. متشكره، انا فعلا كنت بدور على حاجه انام فيها والجو حر قوي. يلا يا ستي، اي خدمه، هسيبك انا بقى علشان ترتاحي. خرجت فاطمه، واول ما خرجت خدت بدور البيجامه وغيرت هدومها ولبست البيجامه، وبسرعه طفت بدور الانوار ونامت على السرير. واول ما نامت كانت لسه هتروح من النوم، بس حست إن باب الأوضة بيتفتح، وفجأة النور قاد ودخل ممدوح. هي قعدت على السرير بخوف ورعب، كانت خايفة جدا وعمالة ضمة نفسها وبترتعش. أما هو ساعة ما لاحظ خوفها ده قال لها بقلق عليها: ما تخافيش، أنا ما كنتش أعرف إن انتي هنا، أصل دي أوضتي. ما ردتش عليه، بس افتكرت يوم الحادثة لما إجا ينقذها من ابن عمها وخلع هدومه علشان يغطيها، وكمان حاول يمنع أخوها بعيد عنها، وإزاي كانت خايفة، وإزاي لما هو كان قريب منها كانت مش خايفة وكانت مطمنة وهو معاه، وكانت بتتحمي منه. علشان كده ملامح الخوف بدأت تروح من على وشها. وممدوح بصلها وقال: ما تخافيش واهدي، أنا هطلع أنام بره. لا ده قط، انا ممكن اخرج بره وانت نام هنا، وانا هنام في اي حته. انت سايق طول الطريق ولازم ترتاح، ارتاح انت هنا. لا ما ينفعش، نامي انت وانا هطلع انام بره، تصبح على خير. اما هو خلص كلام وخرج على طول. اما هي اول ما خرج طفت النور ورجعت تنام تاني، ونامت على طول جدا لانها كانت تعبانه جدا من الطريق. وبعد كام ساعة الباب خبط على أوضة بدور. بدور قامت فتحت ولقت أم ممدوح، وساعتها قالت لها: نعم يا ماما، اتفضلي. معلش يا حبيبتي أنا قلقت، صحي ممدوح علشان يصلي الفجر. لا، أنا كنت بتوضى أصلا علشان أصلي. طيب يا حبيبتي، صحيه علشان يصلي، وتعالي انت كمان صلي معانا يا جماعة. حاضر يا ماما. وأم ممدوح داخلة الحمام لقيت ابنها نايم على الكنبة في الصالة. قالت له: ممدوح، ممدوح، ايه اللي منيمك هنا؟ اما ممدوح من مكانه وهو عمال يعدل في نفسه ويقول: اه، رقبتي وجعاني قوي. طبعا لازم توجعك، هو انت نايم من هنا من بدري؟ لا، انا قمت قلقت فقلت استنى شوية هنا واصحيكوا نصلي الفجر، بس شكلي راحت عليا نومه. بصيت له بشك، فهي عارفة ان هو بيكذب، بس ما حبتش ان هي تكسفه، وقالت له: طب قوم يلا يا حبيبي علشان تتوضى ونصلي كلنا. حاضر يا أمي. وبعد شوية كلهم صلوا جماعة وخلصوا، وفاطمة استأذنت ودخلت أوضتها تنام. أما أم ممدوح قالت: الله يا ولاد، تصبحوا على خير، أنا هدخل أوضتي أقرا في المصحف شوية وأنام. واوعى تكسل وتنام على الكنبة تاني يا ممدوح، علشان رقبتك هتوجعك تاني. بالله عليك يا بدور،
اتأكدوا إنه نام في الأوضة علشان كان عامل عملية في رقبته، ولازم ينام على السرير علشان ما يتعبش تاني. بصت لممدوح ورجعت بصت على الأم وقالت بتوتر: حاضر يا ماما. مشيت الأم. أما هنا بدور بصت على الكنبة ورجعت بصت لممدوح وقالت له: انت كنت نايم على الكنبة دي؟ اه، بس هي مش متعبة، بالعكس دي مريحة جدا. بصت له والدموع مليانة في عينيها وقالت ببكاء: الله يخليك، ما تخلينيش أشيل ذنبك أكتر من كده. كفاية إن أنا بوظتلك حياتك واتدبست فيا. بصلها بدهشة، حس بحزن في قلبه مش عارف ليه، بسبب دموعها اللي عمالة تنزل. وقال لها بزعل وهو بيحاول يخفيه: بس بلاش عياط، انا ما بحبش اشوف حد يعيط قدامي. انت مش بوظت حياتي ولا حاجه. بس بس كفاياك عياط، خلاص بقى ما تعيطيش. مسح دموعها وبصلها بحب وقال لها بمزاح: لو ضحكتي هجيبلك شوكولاته. ابتسمت ابتسامه بسيطه، وهنا هو قال بخبث: لا خلاص بقى مفيش شوكولاته. بصت له بضيق، اما هنا هو ضحك وقال: خلاص خلاص، انت هتاكليني ولا ايه؟ هجيبلك. ده باين كل البنات بتصرح بالشوكولاته، مش فاطمه بس. حطت راسها في الارض وهي بتهز راسها بالموافقه على كلامه. اما هو ضحك عليها وقال لها بحب: طب يلا بقى خشي، شكل رقبتك انت اللي هتوجعك من كتر ما انت باصه في الارض. وانت كمان علشان تنام، ماما قالت واكدت عليا ان انيمك على السرير علشان رقبتك. ما تحطيش في دماغك كلام الامهات، بيحبوا يكبروا الموضوع. لا، هتدخل وهتنام على سرير، مفيش حاجة اسمها ما تحطيش في دماغك. وما استنيتش انه يتكلم كلمة تانية ومسكته من ايديه وبتجرها وراه علشان يروحوا يمة الأوضة. بصلها بصدمة، فهي من قيمة شوية كانت خجولة جدا، ودلوقتي بتاخده من ايديه علشان تدخله الأوضة، فهي خايفة عليه. كان فرحان جدا بالشعور ده، ما يعرفش ايه اللي كان مخليه سعيد كده، بس كان فرحان جدا. ودخلوا الأوضة، وأول ما دخلوا الأوضة قالت له: نام على السرير انت سايق طول اليوم واكيد تعبان، وكمان جيت نام على الكنبة، فانت نام على السرير. وانت هتنامي فين؟ ما تقلقش عليا، انا هنام هنا، هفرش وهنام هنا على الارض. لا ما ينفعش طبعا، انت نامي على السرير وانا هنام هنا على الارض. الله يخليك، نام مكانك وخليني انام هنا بدل ما اطلع انام بره. اظن اما انام على الارض في الاوضه احسن ما انا اطلع بره، انا تعبانه ومش قادره اتكلم. حاضر، هنام دلوقتي علشان انا كمان تعبان. انا بكره الصبح هطلع الشنط، النهارده ما كنتش قادر فعلا. ولا يهمك، مفيش اي مشكله. بدور، هو انت هتنامي بالعبايه السمراء؟ فتحت عينيها وبصت له بصدمه، فهي لاول مره تسمع اسمها من بين شفايفه. ما تعرفش ايه اللي حصل ليها لما سمعته. هي فعلا من ساعه ما شافته وهي بتحس بشعور غريب من جواها، بتحس بالامان، وبالذات بعد ما حماها من الكل. بصت لها بدهشه وهي ما بتردش عليه. أما هنا فاتكلم مرة تانية وقال لها: بدور، انت هتنامي بالعباية السمراء؟ تحب اجيبلك بيجامة من عندي لغاية الصبح؟ حست بالخجل ومش كانت عارفة ترد بتقول ايه، بس قالت بتوتر: لا، انا خدت بيجامة من فاطمة. طيب غيري، غلط تنامي بالعباية السمراء. ادخلي الحمام، ولا تحبي اخرج بره لحد ما تغيري؟ لا، انا مرتاحة كده، هنام كده. كانت بتتكلم بإحراج، أما هو اتعجب من ردها وقال لها بدهشة: هتنامي كده ازاي؟ هتنامي بالعباية السمراء والطرحة كده؟ طب ما تلبسي بجامة فاطمة، ولو مش عاجباكي استني هجيبلك واحدة تانية. لا، أنا مش قصدي كده، هي حلوة بس يعني. فهم قصدها وافتكر لما دخل عليها وقال لها: طب بصي، أنا هقفل النور وانت خدي راحتك خالص، وهجيبلك غطا يكون خفيف تتغطي بيه علشان تاخدي راحتك وانت نايمة. شكرا. العفو، تصبح على خير، وانت من أهله. أما عند سليم وحسناء، كان سليم على طول متضايق وما بيتكلمش من يوم موت نبيلة. نبيلة أثرت فيه جدا، وبالذات إن هي فادته بروحها. كان حاسس إن هو مخنوق، حتى لما حسناء كانت تناديه كان برد عليها ويقول لها نعم يا نبيلة. كان بيناديها بنبيلة، وده كان مضايق حسناء إن جوزها بيناديها باسم واحدة غيرها. كانت حزينة جدا على موت نبيلة،
بس برضه كانت حزينة لأن جوزها بيناديها باسم مراته الأولى. سليم حس بغلطته وراح يصالحها وقال لها: كفاياكي بكرة، أنا ما ببكيش. هبكي من إيه ولا على إيه؟ هو في حاجة حصلت؟ يعني انت ما كنتيش بتبكي دلوقتي؟ شهد علشان تمنع دموعها وقالت: لا، أنا ما حبكيش. أنا آسف، والله غصب عني. أنا مش عارفة أنا غلطت إزاي. عشان بتفكر فيها يا سليم، شغل عقلك وقلبك بيها. انت بتكذب وبتقول انك بتحبني. لا، انت ما حبيتنيش. انت ما حبيتش غير نبيلة، واني ماليش مكان في قلبك. كانت بتقول الكلام ده وهي بتعيط بحسرة وحزن كبير جدا. فما أحزن الست إن جوزها يناديها باسم ست تاني. سليم حضنها بقوة كبيرة وقال لها: مين قالك كده؟ أنا اللي بقول يا سليم، الحب مش كلام، الحب أفعال. يعني انت شايفة إني مش حبيتك يا حسناء؟ كان بيتكلم بصدمة، أما هي قالت له بدموع: انت شايف غير كده؟ بتقول بحبك كتير، بس ولا مرة عملت بيها. مفيش حد بيحب حد يغلط في اسمه يا سليم. يا حسناء، نبيلة ماتت مكاني، رمت نفسها قدامي علشان أرجعلك يا حسناء. مش عايزاني أفكر فيها ولا دقيقة من عمري وهي رمت عمرها كله تحت رجلي. وأنا يا سليم، وأنا لو مت دلوقتي هتفكر فيا زي ما بتفكر في نبيلة؟ حسناء، أنا قلتلك ما تزعليش. أنا عايش دلوقتي بسبب نبيلة، وانت لسه هتبكي وتقولي لو مت هتفكر فيا؟ مين قالك إن أنا مش بفكر فيك؟ كان سليم بيتكلم بضيق، أما هي انفجرت في الدموع من غير ما تتكلم. هو حضنها أكتر وقبل وشها وبص لعينيها وقال لها: كل ده بكا؟ عينيكي بقت حمرا في الدم، هيفرق معاك يعني؟ شال ايده اللي واخدها بيها في حضنه ومسكها من ودانها وقال لها: انت هبلة يا بنتي انت ولا مجنونة؟ ما تفكرش حالك هتصالحني دي. كانت بتتكلم معاه وهي بتبصله بعتاب، اما هو حضنها مرة تانية وقال لها: ومين قالك ان هصالحك اصلا؟ يعني انت مش هتصالحني؟ طب ابعد عنك دي، انت لازق فيا ليه؟ ما تزعليش يا حسناء، انا اسف. والله العظيم انت اغلى حاجة عندي. بحبك وبحبك قوي كمان. ونبيل، ايوه بحبها. هي كانت مراتي في يوم من الايام، واكيد ليها مكانة عندي حتى لو انا ما بحبهاش، او هي ما كانتش مراتي من اساسه. هي هتفضل بنت عم. وما تنسيش ان هي اللي كان ليها فضل كبير قوي ان انت تبقي معايا، وليها فضل اكبر ان هي فدتني بحياتها وان انا دلوقتي معاكي. واني يا سليم هتفكر فيا لما اموت؟ تموتي؟ ده انت لو مت انا حاجتلك. يعني بجد هتزعل عليا يا سليم لو موت؟ حضنها سليم بقوة وهو متخيل إن هي كمان ماتت وقال لها بهمس: أنا ما هقدرش أعيش من غيرك. أنت المجنونة اللي بوظت كل حاجة. أنت اللي خليت الحياة تطعم. أنت أم عيالي. أنت اللي دبستيني في اتنين خبطة واحدة. أنت منك أنت. ابتسمت حسناء ليه وقالت له: وأنا كمان بحبك قوي يا سليم، وعمري ما حبيت حد كده. ليه؟ هو انت حبيتي قبل سابق ولا ايه؟ كان بيتكلم بضيق مصطنع، اما هي ردت عليه بلهفة وقالت له: لا والله، عمري ما حبيت قبلك ولا هحب بعد. ايوه كده، اعدلي كلامك. هو انا قلت حاجة؟ انت هتتبلى عليا ولا ايه؟ ينفع كده؟ النهار طلع ومش خليتيني انام. هو انا عملت حاجة؟ ما انت اللي عمال الصالح فيا، واني مش هكلمك واصل. والله يعني مش هتكلميني؟ انت اللي جبتي نفسك بقى. كانت حسناء بتتكلم بدلع، اما هو فضل يقبل فيها. اما هي ضحكت وقالت له: خلاص خلاص، هكلمك. ايوه كده، اتعدلي. هواني قلت حاجة؟ وفضلوا يتكلموا ويضحكوا مع بعض بعض الوقت لحد ما راحوا في نوم. بس سليم كانت دماغه لسه بتفكر في نبيلة
وازاي ايامهم كانوا مع بعض. ولحد هنا يا احلى متابعين في الدنيا دي كلها تكون انتهت حلقتي. تفتكروا معايا خلاص كده المشاكل اتحلت وكل حاجة هترجع لوضعها، ولا لأ لسه في مشاكل تانية لازم تتحل؟ طب تفتكروا بدور وممدوح هيتقربوا من بعض ولا برضو لأ؟ طب تفتكروا سهى ومحمد بعد ما نبيلة ماتت وأمه خلاص موضوعها اتقفل وسابت البيت، تفتكروا هيرجعوا لبعض ولا برضو لأ؟ مستنية رأيكم في التعليقات، وأتمنى إن الحلقة تكون عجبتكم، وإذا عجبتكم لا تنسوني باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس.